السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. هذا الفيديو راهو تابع الفيديو اللي درناه من قبل تاع لونغيسترمون دي فلو. ما حبيتش نديرو بزاف طويل باش تفهموني اكثر. هذا الفيديو ان شاء الله منديباسيوش فيها 5 مينوت جيسبر. اللي نشرح لكم فيها واش هو البرانسيپ دو لا بارتي دوبل ولا مبدأ القيد المزدوج. اوكي، شوفوا هنايا واش هو مبدأ قيد المزدوج. قالك شاك اوبيراسيون ايت انسكريت دو فوا، يعني كل عملية راهي تسجل مرتين au débit d'un compte et au crédit d'un autre compte. اوكي، يعني حتسجل في ديبي تاع واحد لو كونت وكريدي تاع كونت واحد اخر. دوك نفهمكم كيفاش. par conséquent le total débit est égal au total des crédits. اوكي، نروحو هنايا كي نكملو كامل على درنا هاد لازم توتال ديبي يتساوى مع توتال كريدي. من بعد كي تشوفوها في لي زيكزارسيس خير، خلي يشوفوها في لي زيكزارسيس خير. بون نفهمكم واش هو البرانسيپ دو لا بارتي دوبل في ça. عندك le 12 février 2019 le client achète une quantité de marchandises d'un montant de 20 000 dinars. هنا ديجا راهي عندنا opération الأولى. قالك en fin du mois le client paye 50% par chèque bancaire et 50% en espèces. هذه l'opération الثانية. كيف عرفناهم؟ هنا عندنا l'opération تاع vente. le client كي يشري معناها l'entreprise راح تبيع. اوكي، vente. هذه opération vente. وهذه وش هي opération quoi encaissement، يعني دراهم راح يدخلوا l'entreprise. لازم تفهموا le contexte تاع l'opération وتعرفوا واش قال لكم لو بروف اكزاكت. اسك تسجلوا هذه القيود، يعني حسابات هذو راح تسجل في عند المؤسسه ولا عند الكليون. احنا نهضروا على المؤسسه. دونك بور لو كليون سي ان اشا، مي بور لونتربريز سي اون فونت، يعني بيع، عمليه بيع. وباش كيخلصك لو كليون ماهوش بايمون بور لونتربريز شي ديكاسمون، راهو كيقولك لو كليون باي يعني يخلصك. دونك سي ان انكاسمون، يعني راح يدخلوا لنا دراهم. سي ان انكاسمون. دركا حنا فصلنا هاد لوبيراسيون، قسمناها على زوج، عمليه البيع والعمليه الثانيه تاع لانكاسمون. قالك لو كليون achète une quantité de marchandises d'un montant de 20 000 dinars. donc بعنا له une marchandise بقيمه 20 000 دينار. شكون هما لي دو كونت اللي راهم يدوروا هنا؟ ساعه لو بروميير كونت اللي عندنا هنا سي لو كليون، راني معاكم. دوزيام كونت شكون هو؟ راح تقولوا لي مارشانديز، نقول لكم وي، مي سي كوا؟ سي لا فونت دو مارشانديز. دونك الكونت الثاني سي فونت دو مارشانديز. هذا هما لي كونت اللي ممثلين في المؤسسه. هذا عنده حساب وهذا عنده حساب. عندنا دو بارتي، يعني فونت دو مارشانديز. شكون لومبلوا شكون لا ريسورس؟ l'emploi et la ressource هنا عندنا la ressource c'est la vente et l'emploi c'est le client. علاش؟ لخطاك 20 000 دينار هذه لو كان ما بعناش ماش راح تدخل لنا. دونك لا ريسورس تاع هذه القيمه هذه هي 20 000 دينار. وعلاش لو كليون هو لومبلوا؟ لخطاكش هاد لا فونت راح تكون لمن لو كليون، راح نبيعوها لو كليون. سما هاد لا فونت دو مارشانديز راح يتم استخدامها لا مارشانديز هذه ديزولي حيتم بيعها ولا استخدامها لمصلحة شكون؟ الزبون. دونك هذا هو لومبلوا. دونك حنبداو بلي دو كونت تاعنا شكون هما؟ فونت دو مارشانديز اي لو كونت كليون. فونت دو مارشانديز من لو اس سي اف شكون هو؟ هو لو كونت نيميرو 700، تلقاوه مكتوب فونت دو مارشانديز. اوكي، عندنا الديبي وعندنا الكريدي. اوكي عادي، عندنا الديبي وعندنا الكريدي. بالنسبه لو كونت كليون ديجا راكم تعرفوه، النيميرو تاعو سي لو 411. قال لك قيمه 20 000 دينار. مادام هذا ريسورس وين راح نسجلوا القيمه هذه؟ راح نسجلوها في الكريدي.
يعني كريدي. 200 دينار واش من دات، ما تنساوش تكتبوا لا داتا 12 دو 2019 خليها هكا. عندنا 12000 دينار 20000 دينار راهي تتسجل في الكريدي، لختاكش هذه فونت دو مارشانديز راهي غوسورس. ما نهضرش على لي سولد الساعه، مازلنا ما نديروش لي سولد حتى نكملوا لوبيراسيون كومبليت. سمعنا 20000 دينار هنايا في الكريدي. pour le client في هذا لو كا سي ان امبلوا، دونك وين راح نسجلوا القيمه تاعو؟ راح نسجلوها في دي بي. دونك 20000 دينار تاعنا وين تسجلت في الدي بي كيما راكم تشوفوا هنايا. يا اخي كملنا هذو كيما هذو لي دو. واش راكم تشوفوا؟ باللي لوبيراسيون تسجلت دو فوا في لو كريدي دان كونت اي في لو دي بي دان اوتر كونت. هنايا في هذا لو كا في هذه لوبيراسيون القيد المزدوج راهو محقق. برينسيپ دو لا بارتي دوبل اي رياليزي، راهو محقق. اوكي نروحو لا دوزيام، مازلنا ما كملناش. هذه لا بروميير شوز اللي تبين لنا بلي القيد المزدوج راهو محقق. التسجيل تاع القيمه الماليه يكون في كلا الطرفين، واحد جهه في الدي بي وجهه في الكريدي. مازال ما درناش الباقي. نروحو لا دوزيام اوبيراسيون. لا دوزيام اوبيراسيون واش راهم يقولوا لنا فيها؟ اسمحوا لي نمسح برك الفوضى هذه. جو بونس راني واضحه. اللي ما فهمش خلي لي ان كومونتير، وبصح ماشي دير ايفور صعب وي خلي لي لو كومونتير. اوكي طيب ماشي ديما قاعده، اسمحوا لي. فوالا هنايا راح نروحو لا دوزيام اوبيراسيون. بون نعاود نكرر لكم هنايا سي لا بارت برينسيپ تاع لا بارتي دوبل راهو محقق كيما قال لك هنا، مره او ديبي دان كونت اي او كريدي دان اوتر كونت. هاي هنايا في الكونت 700 راهي مسجله في الكريدي، اي في لو كونت كليون راهي مسجله في الديبي نفس القيمه الماليه. اوكي لا دوزيام اوبيراسيون قال لك باللي لو كليون حيخلص 50% يعني نسبه 10000 دينار جزائري par chèque bancaire et 10000 دينار جزائري الأخرى en espèces يعني حيدخلونا directement لا كاس نقدا. اوكي هنا شكون هو لا غوسورس تاع لارجون في هذا الاخر؟ سي كوا؟ سي لو كليون هو لا غوسورس في هذه الحاله. في لا بروميير اوبيراسيون كان امبلوا، لا دوزيام بارتي تاع لوبيراسيون راهو غوسورس، لاخاطش هو اللي حيخلص. كليون راهو غوسورس. دونك تسجيل القيمه الماليه وين حيكون جهه شكون؟ كريدي. شكون هو لومبلوا؟ هاد الدراهم وين حيدخلوا؟ وين حيتم استخدامهم؟ حيدخلوا لنا 50% لا بنك اي 50% الاخرى لا كاس. دونك كيما شرحت لكم قبيله، ديزولي كيما شرحت لكم في الفيديو اللي فات، قلت لكم باللي كما شرحت لكم قبيله، قلت لكم بلي يقدروا يكونوا عندنا دو ريسورس ويقدروا يكونوا عندنا دو زومبلوا. يعني شرحت لكم في الفيديو تاع ريسورس اي امبلوا. دونك هنايا كيما هنا عندنا دو ريسورس، عندنا لومبلوا دو زومبلوا، عندنا لا بنك عندنا لا كاس. نروحو باش نديرو نكتبوا لو كونت بنك كاس، لو كونت بنك كونت كليون ديجا راهو عندنا، ما عادش حنعاودو نرسموه. لا ميم اوبيراسيون ميم
دونك شوفوا مع لي زيكزارسيس الجايين. قال لك باللي 10% 50% راح تخرج من عند لو كليون. وين راح تروح؟ تروح وحده لا بنك وحده لا كاس. هنا كي مادام هذو في زوز راهم دي زومبلوا، يعني وين راح تسجل 10000 دينار هذه راح تسجل في الديبي بور لو كونت بنك، ومام بور لو كونت تاع لا كاس راح تسجل في الديبي خاطرش راهم دي زومبلوا. سما 10000 دينار تاعنا اللي سجلناها في هنايا تقدروا تكتبوا 20000 دينار. انا على واه فصلت لكم باش نبين لكم باللي كاينه 10000 دينار راهي راحت لا بنك، وكاينه 10000 دينار راهي راحت لا كاس. اوكي، هنا راكم تقدروا تكتبوا 20000 دينار وهنايا تفرزوا على روحكم 10000 دينار تاعكم خاطرش قالكم 50% ديجا راهي يعني على بالكم بلي 10000 دينار. دونك مادام لو كليون راهو غوسورس رانا سجلنا القيمه الماليه هنا 20000 دينار فصلناها برك في الكريدي، ومادام لا كاس اي لو كليون لا كاس اي لا بنك راهم دي زومبلوا رانا سجلنا القيمه الماليه اللي لازم تدخل لهم اللي هي 10000 دينار سجلناها في الكوتي تاع لو ديبي. اوكي، دركا رانا فاريينها رانا كلار. واش نجيو بعد ما نكملوا خلاص نسجلوا القيم تاعنا نروحوا نديروا تاعنا لي سولد. اسمحوا لي نروحوا نديروا لي سولد نورمال. هنايا ما عندناش تسجيل واحد اخر فونت دو مارشانديز راح نروحوا نديروا السولد تاعها. عندنا كيما هنا توتال كريدي 20000 دينار، توتال ديبي سي زيرو معناها توتال كريدي راهو كبير على توتال ديبي، دونك سي ان سولد كريديتار. وين راح نسجلوه هنايا في الكوتي تاع الديبي ونكتبوا سولد كريديتار بقيمه 20000 دينار. لو كونت تاع كليون، كونت كليون عندنا توتال كريدي شحال؟ توتال كريدي سي 20000 دينار يا اخي. توتال ديبي شحال؟ سي 20000 دينار ثاني. دونك توتال كريدي يساوي توتال ديبي سي ان سولد كوا نول. مع السولد تاعنا راهو مفريس يعني شرا من عندنا وخلصنا، يعني رانا فارينها معاه ما نسالولو ما يساللنا. عندنا لو كونت تاع لا كاس توتال ديبي سي 10000 دينار، توتال كريدي سي 0 دينار. دونك عندنا توتال تاع ديبي راهو كبير على توتال تاع كريدي سي ان سولد كوا سولد ديبيتور، ونسجلوه جهه البلاصه الناقصه اللي هو الكريديتور. نكتبوا سولد ديبيتور اللي هو الكريدي سولد ديبيتور ب 10000 دينار. اوكي، معناها بلي دخلت لنا دراهم لا كونت الكونت تاع، معناها بلي راه عندنا ديجا صوارت في كاس تاعنا رانا عندنا دراهم. سولد ديبيتور بون توتال ديبي بور كونت بانك فوالا لي كونت اسمحوا لي نيميرو دو كونت تاع لا كاس راهو 35 تكتبوا كاس، نيميرو كونت راهو 512 تكتبوا بحذاه بنك. هادو كلش راكم تلقاهم في الاس سي اف. عندنا التوتال ديبي تاع لا بنك سي 10000 دينار، توتال كريدي راهو 0 دونك الديبي راهو كبير على الكريدي دونك سي ان سولد ديبيتور راح نسجلوه جهه لو كريدي بلا ديفيرونس اللي لقيناها. اوكي، شفاو مليح لي سولد راهم دي ديفيرونس، يعني لو كان تلقى 10000 هنايا و 5000 هنايا دير لا ديفيرونس 5000 هذيك هي اللي حتكون لو سولد ديبيتار تاعك. اوكي، 5000 اللي هي لا ديفيرونس بين 10000 و 5000. اوكي فوالا. كيما راكم تشوفوا هنايا هنا برينسيپ دو لا بارتي دوبل راهو محقق بالنسبه لهذو ها هما كي جهه سولد كونت كريديتا و كونت ديبيتا. ميم شوز بوغ هذو كي تسجلت القيمه الماليه هنايا في الكريدي تاع لو كليون ديبيتات في لاكاس والديبيتات وين في لو في لا بنك. دونك جو بونس رانا كلار من الكوتي تاع
le principe de la partie double. Donc nous allons voir inchallah مع les exemples ou un exercice. Donc نحبسوا هنايا pour la partie double في la vidéo تاعها هذا. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله راح يكون des exemples un exercice je pense exercice complet. اللي ما يفهمش خلي لي un commentaire بعد ما يدير لي فوا bien sûr. Et bon courage, j'espère تكون l'explication تاعي ان شاء الله يكون الشرح تاعي راه واضح. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديوهات الجايين. باي باي.